بقدم لك وردة بين خمس ورود. okay، كثير شفت هذا السؤال على تيك توك انه مين هن الخمسة. سؤال اخوات بنات، وفي عندي اختين تانيين ما حدا بيعرف عنه. عم بمزح guys. هي وردة عم تحكي معكم. في وردة تانية اللي اسمه جلال. أنا، جلال، نارين، سيدرا، شيرين. الدور على جلال وبسوس. so دور جلال، هلا أظن جلال رح يتزوج قبل أم السوس، هيك مبين يعني. واظن ام السوس مو جوا زواج هلا ابدا، يعني ام السوس بتحب هيك تكون لحالها، هيك لها جو، عرفتوا كيف؟ بتحب هيك الرواق، هيك بدك تضل لحالها، تقعد غرفتها، ما حدا فوقها ولا حدا الا عملي هيك ولا عملي هيك ولا اشتقت لك ولا عرفتوا كيف؟ فام السوس اظن لسه عم طولة، وجلال لازم يعني هلا انا خلصت، انا خلصت على الاخير الحمد لله. شيرين بعد 4 شهور كمان بتكون بتخلص كمان، ونارو كمان بهالفترة كمان اظن، ما بعرف، روحوا اسالوها guys. وبعدنا اظن لازم يجي فرد جديد للعائلة عن طريق جلال، وبعدين بسوس، اظن بسوس اوه طولة. اخبار guys، يعني في كتير شغلات في على التيك توك، في كتير شغلات بتطلع بتستفز الواحد كتير. وابي اسمعي، انا ناشرين عنكم بالتيك توك انه طلقتوا انت وشهد. ماما عادي يعني، بالتيك توك كل شيء بصير عادي، ما ندقق. بس بالليل بتجيبوا هالاخبار؟ هذا ما بعرف الشخص اللي ناشر تيك توك هاي. هذا الشخص مريض، بريد اني هيك يصير. من وين جبت هالهذا يعني؟ طلق ليش؟ الله لا يقدر. الله لا يقدر. المهم احكي لكم شغله، اليوم شهد.